أبزان لهم معنتي فيديو بحنتي أجداسيت زخونت قال مخا عمتاوي كافت نسخة سيفز جبر كايو شدشت نتبي شدشت ميتاويت عمتاوي صوري زخونة أتاوي ولد كتبكات خلق قال كنزاربينا زياخا BSU تبهال إذا مالت بناي نروجاوي قانقوا خوينو BSU بولي سبارينج فور ungdomar زبل كوينو ترجمو خا اسخا نزي حساب بانك زي مستوصو اب حدا ناتكا بانكي عمتاوي كافت نسخا سبارز جبر كايو 6.6 ميتاويت ولد اندهابتكا اتنسخا او سبارخت غوبرو تخلو النجر كا 27,500 كرونر عمتاوي سيف كتجبر يفقدكا كساب نسخا ودي 34 عمت تملالو اذا مع استراح نسخة كود 17 عمت أتحسكا أبسرع عالم توافيركا كابز اتخايو أطاوي ندحر دا أسبارت غوبرو ندحر هالي خاهونكا نايتي إسران شوعة تشحن حامشتميتن 10 ميتاويت أب سكات فرادراج يملسلكا تايمالوتيو كافت نسخة 10 ميتاويت ناتو سكات ويكا كارت منغستي كتكوفلو زقبا أكاز نبري 10 ميتاويت نساتهم يغورف الكامو سلازي نايتي 10 ميتاويت ناي كل تشحن 750 كرونر كايمت سلازي كل تاجيزن السخاء أتاو تركب لها حدا عمتاوي اتنسخا سيف زجبر كايو شدش نت بشدش تا يولد الكالو توسخا نجرون كافت نايتين سخاء كارت منقستوت كوفل زجباكا كل تشحن 750 سكات فرادراج ويكا حدقتي جبرلكا كافت نسخات كوفل زجباكا سكات مالتي سلازي نسخة تحتي ود 34 عامت كونكا نزع عينة زي تخولو جيركا كتقوملو يجباكا سلازي نسخة أنا جنزبي ريسكو سيدي أبكال عينة وفري أوافيرة لعلزي أطاوي كجبر دليت يبلين ويدما عقمي يبلين مستوبل سخا مخا عدميخا تحتي ود 34 مستخون كود 10 جميركا كساب 34 زول عدمي بزي كازي كود 13 كجمر تقيليخا اتسكات فرادراك زبهالجن كافت نسخا ابسرح عالم كتوصل لزقبا اكاي زحسبلكا سلازي نسخا نزع عينت زي بروسس تتقيمكا قرب سلدي سيف كجبري مخا بركت زباله ولد زهبني عين سيستم تبل اندحر تخونكا زا فيديو زي انا عاخا دقنا اب كمزي عمتات ويكا اب كمزي كونتات مزركبو سدرا تقدسنا إذا عينت زي أكاونت مسنوص اللهم بطعمي حقاز خوينو يسمعني من البات كال عينت كمز خمز قبور لهم كبل أبز جيزة زوالك تزيك قالكو إتا زتحتتن وحسنت زلوان تصوري زخونا أتاو كتبكا تخيل نجر زي زل أبز جيزة زي كال نجر كله يخيلي إذن نسخة فلتت دليبكا قرب مصنع تغيركا تغبرو نجر سلازخونه بزين تتجمرنا لهم بطعم تمرات خوين يسمعني معاس كن جمرو نخيل ود 13 عامت كجمرو لتخيلخا ندحدا سدرا خاز جمرو كان دحر كوينم بعلي كجمرو تبل ندحدا حسبتها لك خا نسخا ود 17 عامت سراح متجمركا كجمرو تخيليخا كساود 34 عامت تملئ اذا سلد زي سيف زغبر كايغن نمنتاي كتقوملو يخيل السلد زي ابكال نغراتك كتقوملو يخيل دو زبل حساب مزهلوكا نسخا جزان مغزي طرحيخا كتقوملو تخيل تسلدي وي دما نسخا نتغزي خايو زلخا سلدي بخال منغدي نعوخا نمتعرري الكون تسلدي كتقوملو تخيليخا نايزا ملتي فيديو اوبسمرين ويكا صما كغبرلا نسخا ادميخا كساب 34 عامت زاكل سيف كتغبر تخيل عمتاوي اتزتخايو 6.6 ولد كهبكا يخيل بزي كازي كل تشحن 710 ماكس كساب 27,500 سيف كتقبر سلازف كركا ناتو 10 ميتاويت سكات فرادراج يقبرلكا السلزي نسخا نجزا مجزئي طرحيخا ويكا نمتعرري جزا طرحيخا كتقوملو تخيل ازي نخمزي نجزا انت زي تتقيملو خا نخالق كتقوملو يخيل دوز بالحته مزهلوكا اتي سكات فرادراج تقبرلكا نجر يملسنبر كال كل نجر كتقبرلو تخيليخا بزي كازي 27,500 عمتاوي فكركا كساب ودي 34 تملألو دما كساب 300,000 طرحيو فسكاها سيف كتقبر زفكركا أبزع عينت زي أكاونت قال توسخ نجر أنا جزاناي مجزا مدب يبلين ويدما إتي جزاناي مجزا مدب أمونغو اندحراق واريص أيخي إتي سلدس انتاي كتقوملو زخيل
ዝብል ሕቶ ምዝህልወካ ንስኻ ዋትኤቨር ድሌትካ ትጥቀመሉ ትኽእል ኢኻ ሓንቲ ነገር ግን እተን ዓመታዊ ስካትእታትን 2750 10 ሚእታዊት ናይተን ስፓር ዝገበርካየን ፍራድራግ ዝገብረልካ ዝነበረ ናተን 10 ሚእታዊት ምለሰን ይብለካ እዚ ግን እቲ 6.6 ንስኻ ትረብሖ ዝነበርካ ግን ምለሰ ክብሉካ ይክእሉን እዮም ግን ፍራድራግ ዝተገበረልካ ነገር ግን ምለሳ ኢሎም ንዕን ቆሪጾም እተን ካልእ ሴቭ ዝገበራልካየን ክቡኻ ዝኽእሉ ከምዛ ዓይነት ሓሳባት ምዝህልወኩም ነዛ ዓይነት እዚ ሲስተም ተጠቂምና ብርክት ዝበለ ኣታዊ ወለድ ዘለዎ ነገር ካብ ኮፍ ኣቢልና ሰልድና ወላ ሓንቲ ነገር ወለድ ወይ ከዓ ረንት ክበና ዘይክእል ነገር ብጎኒ ሴቭ ካብ ንገብረሎም ደቅና ኣብ ከምዛ ዓይነት ኣካውንት የቲና ብርክት ዝበለ ወለድ ክህቡናል ዝኽእሉ ነገር መንገዲ እንተፈጠርናሎም ብጣዕሚ ኣገዳሲ ነገር ኮይኑ ይስማዓኒ ብዛዕባ እዚ ዝኾነ ዓይነት ኢንፎርሜሽን ማለት ካብዛ ዓይነት ቁርብ ስፍሕ ዝበለ ኢንፎርሜሽን የድልየኒ ምስትብል ኢንቦክስ ወይ ድማ ኣብቲ ኮመንት ክጽሕፉ ለይ ትኽእሉኹም ኢዛ ቪድዮ እዚኣ ኒ ኣብ ኖርዌይ ዘለዉ ትምልከት ኮይና ብዘይካዚ ግን ኣብ ካልእ ሃገራት ማለት ኤውሮፓ ካናዳ ኣሜሪካ ዘሎ ከምዛ ዓይነት ሲስተም ከም ዘሎ ሰርች ገይረ ዘለኹ ስለዚ ኣብቲ ናትኩም ባንክ ዓይነት ሲስተም ከይድኩም ከምዚ ኣሎን የሉለን ከይድኩም ኣረጋጊጽኩም ነዚ ዕድል እዚ ክትጥቀምሉ ለወባይ የመሓላልፍ እዛ ቪድዮ እንድሕርዳ ሓጋዚት ኮይና እንድሕር ትረኺብኩማ ናብ ብዙሓት መታን ክትከይድ ሼር ላይክ ኮመንት ንግበረላ ብተወሳኺ ኣብ ዝላዕሊ ትርእይዎ ዘለኹም ቻነል ናይ ዩቲዩበይ ኣትይኹም ሳብስክራይብ ምስትገብሩለይ ከምኡውን መሓዙትኩም ይዕርኽትኹም ዓዲብኩም ሳብስክራይብ ምስተግብሩለይ ብዙሕ ዓይነት ሃናፅ ዝኾነ ኢንፎርሜሽን ሒዘልኩም ንኽመጽእ ይተባባዕ ቴንክ ዩ